Bonjour, bienvenue sur ma chaîne Brinsa Kitchen وصحايتكم. Pour aujourd'hui, j'ai de partager معكم le 4e gâteau نتاع العيد اللي درته واللي هو les babouches aux amandes et au miel. البليغات بالعسل واللوز. Ils jouent trop mignon à voir, vraiment بزاف cute و la recette بزاف سهلة à faire. ما عليكم غير تتبعوا لي زيتاب بيا معايا وان شاء الله تنجحوا فيها. وبلا ما نفكركم كوم توجور لا ليست دي انغريديون وكاع لي انفورماسيون راهم مكتوبين لتحت في لا بار دانفو. اضربوا طلات تماك. مقادير اللي نسحقوهم: 250 غرام تاع فرينة، 50 غرام تاع بودرة اللوز تشروها سوا ديجا فريت ولا نتوما طحنوا اللوز تاعكم هكاك ابيض خضر بلو اشوار. وهنا عندي 120 غرام تاع اللوز راح نسحقوه بوغ ديكوري لي بابوش تاعنا. راح نسحقو اوسي 125 غرام نتاع جنجلان، اختاروا الجنجلان الابيض، و40 غرام نتاع زبدة ولا مارغرين. وهنا عندي مغرفة كبيرة نتاع بودرة القرنفل ومغرفة كبيرة نتاع قرفة. راح تعطينا بنة بزاف شابة للبليغات تاعنا. وراح نسحقوا 4 غرام نتاع خميرة الحلوى وقرصة ملح، قيس نص مغرفة صغيرة تاع ملح. وبوغ فينيغ هنايا عندي 100 مليلتر نتاع ماء يكون دافي و50 مليلتر نتاع الماء زهر بلوس 2 مغارف كبار اللي راح نستعملوهم في العجينة. وراح نسحقوا 250 غرام نتاع سيلة ولا عسل، ديروا واش حبيتو. وبوغ فورمي نو بابوش راح نسحقوا ان نيمبورط بياس يكون كاري كيما هكا. راح نبداو في لا ريسيت. وبوغ كومونسي انا راح نخدم كيما العاده بالبيتران. راح نخلط بوغ كومونسي باللا فوي دو بيتران بهذيك الورقه. ندير المقادير الجافه اولا ومن بعد نزيد هنا زدت 2 مغارف كبار تاع ما زهر كيما قلت لكم من قبل مع لو بور، ونخلط لو تو حتى لا بات تولي لنا صابلي. تشوفوها بيان صابلي وكاع المقادير نسجموا مع بعضهم. قعدوا تزيدوا في الماء بشويه، قلت لكم 100 مليلتر. وهنا ناحيه لا فوي دو بيتران وبلاصيت هذاك القرن باش نعجنوا العجينه. راح نخلط لمده 5 دقائق. لازم تنعجن لنا مليح pour avoir une bonne pâte تكون طريه وماشي كولونت. راح نقسمها على 2، ندير 2 بول ونغطي كل وحده بلو فيلم اليمونتير ونحطهم دو كوتي لمده 30 دقيقه يريحوا. بعد ما ريحت لنا لاباط غايه راح نبداو نخدمو. نديرو شويه فرينه، ما تكتروش، جوست شويه في لو بلان دو طرافاي. وفتحوا لاباط تاعكم غير بالعقل برك باش ما تتفتت لكمش. الي ديليكات هاد لاباط ورقوها لو ماكسيموم. كم تشوفوا ليبيسور ابوبري كيما نخدموا لي صابلي هكا باش يطيبوا لنا غايه لي بابوش تاعنا ويجونا شابين وملاح وبنان. نطبعوا بلومبورت بياس. لازم يكون عندكم هاد لومبورت بياس كاري باش يجوكم البليغات شابين. ولو ريست تاع لاباط كوروه هكا ما تعجنوش كيما درت وعاودوا غطوه في لو فيلم اليمونتير. دوك نوري لكم من بعد كيفاش نديروه. وهنا راح نوري لكم لو فاسوناج نتاع البليغات. تبعوا معايا غير بشويه وان شاء الله راح تفهموني. الوغ تشدوا هذاك لو كاري في يديكم كيما درت، تقلبوه، ديروا هذاك لو كوتي ماشي شباب على صبعكم، حطوا صبع في الوسط وطووا عليه لي دو اكستريميتي وزيروا مليح في الوسط كيما راني ندير. ليماج اي سي كلير. هذا الوسطاني لازم فو لو سودي بيان. زيروا مليح لي دو بات بصبعكم في الوسط باش كي تقلوه ما ينحللكمش. جاسبر كي تكونوا فهمتوني. تبعوا جوست لي ايماج كيما راني ندير وراح تنجحوا فيه. وهذا اللي غاست تاع لاباط اللي قلت لكم من قبل، حطيت وحده فوق وحده
وراح نخدمو لو فويتاج كيما كي نخدمو لا بات فويتي باش نطريو لا بات تاعنا. الوغ حلوهم شويه ومن بعد طووهم على زوج وعاودوا لوبيراسيون 5 خطرات. ابخي حلوا لا بات تاعكم كومبليتمون وزيدوا طبقوا بلومبورت بياس حتى تكملوا كاع لا بات تاعكم. ودروك راح نوجدوا العسل تاعنا. خلط دون ان بول العسل مع المزهر و اكوتي دون ان ووك ولا مقله غامقه راح ندير الزيت ونقلي تو دابور لي زاموند جوست باش يحمروا على نار متوسطه لمده دقيقه برك. من بعد نحوهم وحطوهم ديريكتومون سور لو بابي ابسوربون ونروحو نقلو لي بابوش تاعنا في لو ميم زيت توجور على نار متوسطه باش ما يتحرقولناش ويطيبوا غايه. وقلبوهم تاني من كاع لي كوتي باش يطيبوا لكم بيان. وان فوا ما تشوفوهم بداو يولوا لكم دوغي نحوهم وحطوهم سور ان بابي ابسوربون باش يمتص كاع هذاك الزيت. ونروح نسخن هذاك لو ميلونج نتاع العسل مع المزهر في الميكرووند لمده دقيقه. تقدروا تاني تسخنوه فوق النار في كسرونه يا اوكان سوسي. ومن بعد جيبوا هذوك لي بابوش وغطسوهم في هذاك لو بول تاع العسل وخلوهم 5 دقائق يشربوا لنا غايه هذاك العسل. ومن بعد نحوهم وحطوهم في اسيات واحده اخرى وخلوهم يقطروا من هذاك العسل. وقعدوا تعاودوا في لا ميثود حتى تكملوا كاع لي بابوش تاعكم. وانتم تعسلوا في لي بابوش الا حسيتوا كل ميال برد لكم بزاف عاودوا سخنوه في الميكرووند لمده دقيقه واحده اخرى وكملوا لو غاز تاع لي بابوش تاعكم. ودروك راح نديروا ليتاب فينال سيكو تشدوا هذاك البابوش وحطوا في كل بليغه زوج لوزات في لي دو اكستريميتي وجيبوا دي كيسات وحطوا لو بابوش تاعكم فيها وحطوه على الطبق de présentation. Et voilà, رانا لحقنا la fin de la vidéo. J'espère que تكون عجبتكم la recette et que راح تسيوها. surtout ما تنساوش تخلوا لي un petit like. abonnez-vous إلا مازال ما اشتركتوش في القناة وبارطاجي هاد la recette لكاع الناس اللي تعرفوهم. ما تنساوش داكتيفي لا بتيت كلوش اللي حدا لو مو abonné هذاك الجرس الصغير باش تلحقكم نوتيفيكاسيون كل ما نبوبليي une nouvelle vidéo. وراح نخلي لكم لي ريزو سوسيو تاعي مكتوبين هنايا الفيسبوك والانستغرام. روحوا تابعوني تماك aussi je suis plus actif. وكيما قلت لكم ديجا je m'excuse parce que راني نبارطاجي لكم مي ريسيت دو غاتو تاع العيد un peu en retard mais لا غالب ما كفانيش الوقت في رمضان مع الصيام ومع هذوك الايامات الاخرى. جيتي فريمون ديباسي دوكو راني نبارطاجي معاكم un peu en retard مي معليش. j'espère quand même que راح تستفادوا منهم وتقدروا مام تسيوهم هكا اور اوكازيون باش تعرفوا كاسكو سافو وتشوفوا الى فريمون عجبكم باش لو جور جي نهار العيد ولا اوتر تكونوا سور من لو ريزولتا تاعو. نعاود نقول لكم عيدكم مبروك للجميع. تهلاو في رواحكم ونتلاقاو dans une autre recette.